بعدها عيوني يما مقابلات الباب، بعدها عيوني يما مقابلات الباب، شلون مدري شلون تخلص ليلتي. بعدها عيوني يما مقابلات الباب، شلون مدري شلون تخلص ليلتي. يما عود جنازتك ما جتني، ليش ليش ليش؟ يما عود جنازتك ما جتني ليش، وانا من طيتك علق من شيلتي. يما عباس وانا من طيتك علق من شيلتي. عباس بغيابك هلت دموعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. عباس بغيابك هلت دموعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. اخوتك من يعيدون تهل دمعات العيون، اخوتك من يعيدون تهل دمعات العيون، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. يا زهرة شباب اخوانك تصيح، خواتك والدمع بعيونها يسيح، نشم تراب قبرك من يهب ريح، نشم تراب قبرك من يهب ريح. ترى خلافك يونون اخوتك من يعيدون، ترى خلافك يونون اخوتك من يعيدون. قمت بس بيك افكر وانت موضوعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. يا ابو الغيرة شنقلك من فقدناك، اخوتك صحنا اخويا خلاف عيناك، ريت ارواح اخوتك راحت وياك، يا ريت ارواح اخوتك راحت وياك، ولا عقبك يونون اخوتك من يعيدون، ولا عقبك يونون اخوتك من يعيدون. قمت بس بيك افكر وانت موضوعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. صحنا بحسر اخويا بمقبل العيد، عبوس على اخوتك شخصك بعيد، ما تدري خواتك خويا شتريد، ما تدري خواتك خويا شتريد. يصيحن بعدك شلون اخوتك من يعيدون، يصيحن بعدك شلون اخوتك من يعيدون. قمت بس بيك افكر وانت موضوعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. غيور وما تعجبك هاي الاوضاع، يا المسلم وصيتك بيد الاسباع، يا مقدم شبابك حصة للقاع، يا المقدم شبابك حصة للقاع. غيور بيك يحجون اخوتك من يعيدون، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. بس بغيابك هلت دموعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. عباس بغيابك هلت دموعي، قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. اخوتك من يعيدون تهل دمعات العيون. اخوتك من يعيدون تهل دمعات العيون. قمت بس بيك افكر وانت موضوعي. من أداء وهندسة الصوت السيد عماد الموسوي، كلمات الشاعر الحسيني طالب الرحماوي. هذا ونسألكم الدعاء.